النزاهة ليس مثل ما تقول أنت. لا فقط من يكون نزيها. أنا ماشي وحينما يقول أنا هذا ما أقول. اسمع لا مصطفى معزوزي، حكيم عندك défaut يا مصطفى، يا مصطفى، الإشكال هو أنك أنت تريد أن تقول بأنه كل شيء ما يتعارض مع فكرك هو أمر خاطئ. تصريحات لي تقول أنه خاطئ. يتحدث بيتكوفيتش على بيئة مناسبة تقول أنه خاطئ. مصطفى غير منطق. أنت حبيت تجوجيني، ما تقدرش تجوجيني، انا نعطي رايي وخلي الحكم للجمهور يا اخي. هذا l'émission destinée لل public، خليه. تفضل. انا حبيت نقول لك كيفاش يجي واحد 10 ايام يقول لك بيئة favorable، ما كاينش من هذه. شوف واش الحافز الاول باش يجي الجزائر هو الاموال، هذه وحده باش نكونوا صراحة ما نكذبوش على الشعب. جا parce que عنده عقد ممتاز من جانب المالي. على بالك باللي اليوم ما نعطيش bon نقولوا باللي ال salaire تاعو c'est 50% تاع بالماضي، donc الناس فرحت، donc 132,000 اورو كشفوه ال salaire تاعو، كشفوه. mais ماشي 50%. يقولوا 132,000 اورو. mais ما تكلمناش على المنحة تاع التاهل الى كاس العالم 400,000 اورو، alors que احنا déjà رانا qualifiés، غير ولا صارت معجزه.